السلام عليكم في قناه سهله مهله. اليوم جبت لكم افكار كيفاش ترتبوا لي زاليمون تاعكم في الدار، وثاني كيفاش فو كونسيرفي صوالح وفو كونجلي ثاني كيما اللحم وكل شيء. عندي كلكو زيدي غادي نمدهم لكم. فوالا شوفوا كيما هادو دي بواط خرجوا سور لو مارشي، عجبوني بزاف. راني دايره فيهم باغ اكزومبل كيما هنايا راني دايره كوسكوس، راه باقي لي ديجا شويه منه الا كنعمره. هنا راني دايره د لا سيمول باغ اكزومبل، وراني دايره كم تشوفوا هنايا الحرور بوافغ نوار هاودا. فوالا علاش باش تكونسيرفوه لو بلو لونطون بوسيبل. فوالا هنا كيما هنايا باغ اكزومبل ثاني درت لا فارين، هنا ثاني درت لا سيمول فين، كيما هنا باغ اكزومبل درت دو سكر، كيما هنايا فيرميسيل. وانتوما عندكم لو شوا، ديروا باغ اكزومبل دي لونتي، ديروا دي هاريكو بلون كيما تبغوا. كيما هنا باغ اكزومبل وريت لكم دي رونجمون تاع لي ليغوم في الفريغو، بيان سور سولون ليسباس اللي عندكم. باغ اكزومبل كيما هنايا شوفوا هادو عجبوني بالبزاف، هادو فريمون براتيك ويرفدوا لكم بالبزاف. فوالا ديروا دي ليغوم هكا تاوعكم، راهم كاينين كاع لي كولور. باغ اكزومبل هنا لا طوماط، لي زوبرجين مع لي كاروت ولي نافي. نتوما كيفاش تنظموا لي ليغوم تاعكم. فوالا راهم كاينين بليزيور كولور. كيما هنا جبت لكم كيفاش جبت لكم هنا كيفاش لي فيوند تكونسيرفوهم في الكونجيلاتور في كاع لاني، وثاني في لو موا د رمضان. فوالا كيما هنايا شوفوا سي بليزيور ساك، هنايا راكم تشوفوا فيهم هادو سي دي ساك دو كونجيلاسيون افيك زيب. شوفوا بلي زيب هاهما راهم تاني سور لو مارشي. تلقوا باغ اكزومبل هكا دي ساك كبار وتلقوا دي ساك صغار. فوالا هاهما لهنا دي ساك صغار على حسب نتوما اللي تسحقوه. فوالا شوفوا كيما هنا باغ اكزومبل راكم تشوفوا على حسب لي فيوند اللي عندكم. هنا كيما باغ اكزومبل دي زيسكالوب، عندنا بولي كومون لو كونسيرفي كيما هكا تدخلون في دي ساك. فوالا د لا فيوند. فوالا هكا تبقى لكم منظمه الحاله. فوالا شوفوا هنايا غادي نوريكم حاجه وحده اخرى هنا فيت في سولون لي كورس اللي درتوهم. فوالا شوفوا باغ اكزومبل نوريكم كاع كيفاش نظمت. كيما هنايا باغ اكزومبل عندي د لا فيوند هاشي، راني كتبت بهادو راهم كاينين هادو دي زوتوكولون هكا دي زيتيكيت يلصقوا. فوالا في اش انا نعرف بلي سي د لا فيوند هاشي. فوالا علاش؟ باسكو شفتو في الكونجيلو دي فوا كاع لي فيوند يولوا يتشابهوا، دي فوا تجبدوا حاجه من الكونجيلاتور تكونوا بروغرامين نفطروا ولا حاجه تلقاي حاجه وحده اخرى. فوالا هي يفو لي مونسيوني بالكتبه كيما انا. هما دي زيتيكات غادي نوريهم لكم تاني كيتباعوا سور لو مارشي 10 دينار. فوالا يريد واحد يعرف كيفاش ينظم صوالحه وصاي 10 دينار وتكتبي كيما انا. كيما هذا لو روز دايريتا سبيسيال فيوند، وكيما هذا الصفر دايريتا سبيسيال بولي صفر. فوالا هما هادو غادي نوري لكم عاودي نوتر فوا. كيما هنايا تاني سي دو بولي دونك جو لي مونسيوني بالصفر. فوالا كيما هنايا تاني سي د لا فيوند دونك مونسيونيتها بالغوز اكسيتيرا اكسيتيرا. فوالا كيما هنايا هذا بولي لا ميم شوز. شوفوا بولي هادو سي دي مورسو د بولي بصح كيما هذا رانا نشوفوه دي زيسكالوب اون كوب تاع لي بروشيت. فوالا الا قال مونسيونيها باغ اكزومبل اسكالوب كوب ولا بولي كوب. كيما هنايا شوفوا هادوك دي زيسكالوب جايين ترونش، دونك نتوما ماشي صديق تكوروهم ولا يفو هكاك شغل تديروا لي زيطالي باش كي تجبدوهم الكونجيلو ما يغبنوكمش. وفو مونسيوني واش عندكم في لو ساك. هادو غير افكار تاعي بيرسو. شوفوا كيما هذا راه عندي ديجا كونجلي. شوفوا كي راه باين بولي كوب. فوالا شوفوا كي راهم كونجلي يبان كيفاه كي البو المورسو بولي كي لي سكالوب عليها يفو لي مونسيوني. كيما هادو راكم تشوفوا فيهم تاني هادو تاع لي رونجمون. شوفوا كي شابين كاين كيما انا راهم عندي كاع لي كولور تاني كاين اون روز اون بلو اون فير كلير. كيما هادو غادي نوري لكم باغ اكزومبل في الفريغو باش من لا فيديو ما تجيش طويله. في الفريغو تاعكم تنظموا باغ اكزومبل ديروا واحد غير تاع لي برودوي ليتي. غادي نوريكم دوت رونجمون باغ اكزومبل كيما هادو عندي ما نستعملهمش تو لي جور، سي دي برودوي ما نستعملهمش تو لي جور، نخليهم ابار بصح يكونوا منظمين صديق رونجي. فوالا شوفوا كي شابين ميم هادو لي رونجمون. شوفوا كي شابين ميم كيما هادو راهم كاينين كاع لي كولور عندكم اون روز
اون بلون، ها ولا لو بلون، عندكم اون فيغ كلير. كيما هادو تانيك تقدروا تستعملوهم في الفريغو. كيما انا دايره دي ياغورت باش يبانوا لي ياغورت اللي راهم كاينين ديسپونيبل ولا لا، دايرين واحد اخرين بور لو طون وفرomage اكسيتيرا. وانتوما على حسب نتوما اش تبغوا باش تنظموا لي برودوي تاعكم. فوالا. هنا تاني ما نهضروش غير على لي فياند كومون لي كونسيرفي، نهضروا تاني على دي زورانج، على دي سيترون. نعطيكم كيلكو زيدي. شوفوا كيما هادو سي دي زورانج، انا شاني كاتبه هنايا كاتبه جو. فوالا كاتبه جو باش هكا نعرف بلي هادو دي زورانج تاع الجو. فوالا شوف هادي مازال نعطيكم لا روسيت تاعها، يجي فريمون ان تري بون جو بهادو. فوالا. وغادي نوري لكم ان برودوي فريمون عجبني، هذا زياده سا نا ريان افوار مع لي رونجمون ولا جو لي بارطاجي هذا البرودوي معاكم. فوالا هذه سي اون بواط راكم تشوفوا فيها، هاد لا بواط جايه اون سيليكون. فوالا شوفوا سي اون بواط اون سيليكون، ماني ندير ني لا بوبليسيتي ني والو، عجبني لو برودوي بغيت نوريه لكم. هاد لا بواط تدخل في الميكرووند، سبيسيال بوب كورن مايس، سبيسيال بوب كورن. شوفوا سبيسيال بوب كورن هذه كيفاش ديروا، صديق تقدبوا لي مايس تاعكم لي بوب كورن تاعكم، تدخلوهم لداخل هنايا اللي فو ديباسي با لي 75 غرام باش هكا صديق ما سا ديبورد با، وهادو تدخلوهم في الميكرووند. شوفوا عندكم تربحوا زوج صوالح بور لي زانفون يبغوا لي بوب كورن يقدوا وحدهم يخدموا، صديق يحطوا دي بوب كورن هنايا ويديروا في الميكرووند بوندون 3 مينوت. والزوجه لافونتاج اللي فيه سي كو ما فيش ماتيير غراس، هذا هو لو بلوز امبورطون. جو فولي بيان بارطاجي هذا لو برودوي باسكو il m'a vraiment plu، نعطيه 10 على 10. نكون ان شاء الله فدتكم بكلكو زيدي ان شاء الله في اون اوتر فوا. نقول لكم بارطاجي لايكي وانفيتي تانيك دي زامي ا ريغاردي لا شين. The truth.